بسم الله الرحمن الرحيم. النهارده إن شاء الله هنتكلم عن الكورس بتاعنا، وهنعرّف إيه هي لغة بايثون اللي إحنا هنبدأ نتعامل بيها خلال الكورس. الكورس بتاعنا كل هدفه إن إحنا نتعلم البرمجة عشان نقدر إن إحنا نبني نماذج ذكاء اصطناعي. في الأول خالص لغة بايثون دي أو الاسم أصلًا جاي من المسلسل البريطاني اتعمل بنفس الاسم مونتي بايثون، واللي صممها أو اللي عملها هو الشخص اللي قدامنا ده، صممها في أواخر التمانينات من القرن الماضي. ومن هنا بدأت اللغة دي في إن هي تتشهر أو توسع مداركها بحيث إن هي بقت أشهر لغة برمجة. والجملة اللي أنا قُلتها إن بايثون لغة برمجة. إحنا عرفنا دلوقتي ليه هي أصلًا بايثون اتسمت بالاسم ده. عشان نعرف كلمة لغة برمجة يعني إيه، خلّونا الأول نبُص على اللغة بمفهومنا إحنا، يعني إيه لغة؟ اللغة بمفهومنا إحنا كبشر هي الوسيلة اللي بنقدر نتعامل بيها مع بعض ونفهم بعض بيها. اللغات في القديمًا خالص كانت بتتكوّن من رموز وأشكال لغاية ما دلوقتي بقت عبارة عن حروف وكلمات بنفهم بيها بعض. لمّا أقول لغة برمجة بقى، فأنا هنا قصدي على مش بس فهم ما بين البشر والبشر، لأ أنا هنا أقصد الفهم بين البشر وما بين الآلة. كلمة برمجة أصلًا نفسها لمّا مثلًا تخيّل أنت بتقول لحد أنت متبرمج على كذا، فهنا البرمجة هي عبارة عن مجموعة التعليمات اللي أنا بادّيها للكمبيوتر بحيث يعمل لي حاجة معيّنة، أنا عايزه يعمل لي حاجة فبابرمجه عليها. الأكواد أو الكلام اللي أنا باكتبه جوّه بقى في البرمجة ده إحنا بنسميه أكواد. طيب نرجع خطوة لورا ونبُص بس إزاي البرمجة دي بتتعمل، أو إزاي بدأت البرمجة إن هي تظهر، الكمبيوتر اللي قدّامي إزاي بيبرمج. في الأول لو لاحظت إن هتلاقي أي كمبيوتر متكوّن من processor. الprocessor ده عبارة عن مجموعة من الدوائر الكهربية. الدوائر الكهربية دي ليها حالتين، يا إما مفتوحة يا إما مقفولة. فالدايرة لو مقفولة هتدّيني الرقم 0، إحنا هنعتبره يعني الرَد بتاعها هو 0، المدلول بتاعها 0، ولو الدايرة مفتوحة فالمدلول بتاعها 1. وهي دي كانت أول لغة برمجة، وهي دي أصلًا لحد دلوقتي هي دي لغة الكمبيوتر نفسه. لغة الكمبيوتر نفسه بيتكلم بصفار ووحايد بالدوائر الكهربية بتاعته. تمام؟ إحنا بقى بدأنا إن إحنا نحوّل الصفر والواحد دي لحاجات إحنا كبشر نقدر نفهمها شوية. فبدأوا بحاجات مجموعة من اللغات كانت على إطار الassembly بتبدأ إن هي تحوّل ما بين الbinary اللي هي الصفر والواحد دي، تحوّلها للغة نقدر إن إحنا نفهمها أكتر كبشر. وبعدين هنلاقي نفسنا إن اللغات دي بدأت تتطور وبدأت تبقى high level شوية، يعني مستواها بدأ يعلى لغاية ما وصلنا للغة الC، والC برضه اتطورت وبقى فيها C++ وC# بعدين، ودول موجودين مع مايكروسوفت دلوقتي هي المتولية تطويرهم. وعندنا اللغة اللي إحنا بنركز عليها وهي بايثون. بايثون لغة open source، open source يعني متاحة للجميع شوية، ومتاح استخدامها في أي حتة، وده سبب من أسباب شهرتها. طيب ليه أصلًا هي مشهورة زي ما أنا قُلت من شوية؟ سبب من أسباب شهرتها زي ما قُلت لك إن هي متاحة، يعني وسائل استخدامها كتير والمكتبات بتاعتها كتير، فبتتيح لأغراض مختلفة مش بس للذكاء الاصطناعي، لأ أنت ممكن تستخدمها في تطوير الويب، ممكن تستخدمها في الأنيميشن، ممكن تستخدمها في الرسم، وممكن تستخدمها في يعني الاستخدامات كتيرة بصراحة. وكمان إن هي سهلة جدًا، وهاوريكم يعني إيه سهلة جدًا أو ليه أنا باقول سهلة. لو جينا نبُص على الكود ده، زي ما قُلت لكم الكود هو مجموعة الأوامر اللي أنا بادّيها. فالكود ده أنا عايز الكمبيوتر لو درجة الطالب مثلًا فوق ال70، ده أمر أنا بادّيه للكمبيوتر، لو درجة الطالب فوق ال70 اطبع لي كلمة اجتياز. تمام؟ فلو جيتوا تبصوا على الكود هنا هتلاقوه بسيط خالص، لو الدرجة فوق ال70 كأني باكلمك زي ما أنا باكلمك بالضبط. الفرق إن أنا حطيت النقطتين هنا وسِبت زي مسافة بادئة في الأول كده، عشان بس إيه، أضمن إن دي بعدين. هنتكلم عن الموضوع ده بالتفصيل بعدين. بس أنا عايزك بس تلاحظ الفرق. لو أنا جيت أكتب بقى بلغة زي لغة C، لو جيت تلاحظ هنا هتلاقي إن في إضافات كتيرة جدًا. فهو ده الشاغل بتاع بايثون، هو ده كان السبب الأول في شهرتها، إن هي بدأت تبسّط الsyntax هو طريقة كتابة اللغة. فهنا بايثون بدأت تبسّطه فعلًا وتخلّيه أسهل وأسرع في التعامل معاه. وليه إحنا أصلًا نتعلّم البرمجة؟ أول حاجة وأنت بتتعلّم البرمجة دي هتعلّمك إنك تشغّل دماغك تحل المشاكل اللي موجودة قدّامك، سواء مشاكل تقنية أو مشاكل مش تقنية. طريقة البرمجة بتتّبع طريقة عقلية جدًا في إن إحنا بنبني البرامج أو في إن أنت بتتعامل معاها. وتاني حاجة أصلًا إن الذكاء الاصطناعي دلوقتي موجود وبيعمل كل حاجة، فأنت تقدر إن أنت تتحكّم فيه أو تعمل له tweak وتغيّره بحيث إن هو يناسب احتياجاتك ويسهّل عليك حياتك. الحاجات اللي أنت عمّال تعملها بتكرار هو يقدر يعملها. ودي أشكال من أشكال الذكاء الاصطناعي إحنا استخدمناها بكثرة في الفترة الانتاجية طوّرت صناعتنا. دي كان الautomation، فما بالك بقى إن إحنا نقدر نستخدم الذكاء الاصطناعي بكل الذكاء المتاح للكمبيوتر إن إحنا نعمل بيه شغلنا. فده هيكون تطوّر كبير جدًا لنا كأشخاص أو كمؤسسات. الكورس بتاعنا هيتكوّن من هنبدأ أول محاضرتين هنشرح فيهم الأساسيات، بعد كده كل محاضرة هتكون عبارة عن مشروع. أول محاضرتين هم دول الأساسيات، هي دي الأساسيات اللي هنتكلّم عنها. بعد كده 5 محاضرات عبارة عن مشاريع، نتعلّم إزاي نشتغل مع الdata. بعدين هنعمل حاجة اسمها DNA translation، نحوّل الDNA يعني. وبعدين هنعمل language processing، ودي حاجة مهمة جدًا، وهو ده كان الأساس في ظهور حاجة زي ChatGPT بتعتمد جدًا على الlanguage processing.
طريقة اللغة يعني، لأن اللغة بنخلّي الكمبيوتر إن هو يفهمها إزاي ويتكلم بيها إزاي، زي ما قُلت لكم، لأن هو أصلًا في الأساس ما بيفهمش إلا الصفر والواحد. وبعدين هنتكلم على أشكال من الحاجات الأساسية في الmachine learning أو في الذكاء الاصطناعي، زي الlinear regression والlogistic regression. هنشرح بالتفصيل إيه هي التفريعات اللي موجودة في الAI والmachine learning كل الكلام ده. وفي الآخر ممكن نزوّد حتّة بسيطة جدًا كمحاضرة بنتكلم عن الnetwork analysis. في الآخر بس عايز أقول ملحوظتين بساط جدًا. الملحوظة الأولانية هي إن دايمًا الممارسة أحسن، يعني المشاريع اللي أنا باكتبها أنا هاكتب الكود وكل حاجة، بس يُفضّل إن أنت تتعلم وتجرّب بنفسك. تاني حاجة ابقوا شوفوا الوصف بتاع الفيديو، ممكن أحط فيه لينكات ومعلومات مفيدة جدًا عن طريقة إن إحنا ممكن نمشّي الكورس بشكل أحسن وإزاي تستفيدوا منه وكل ده. وشكرًا ليكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.